ولا وقت سهل دي ميقيم خير هاد السبت. والله العظيم اش فينا كيتبكري ما تسنى الكاز يحيط في الفلوس في السوق، ما تسنى سيطا في الفلوس يحيسوق يحكي حمسة السوال تاني تينا ردسا نتا واحد نفذرينا بسم الله أريت يوني ديك يرشق أنواني وين ما سيتسواق ما سرات السنتوالي نسوق نوري ربيتار ريال يحتاج من 11 تافتيني سنو دوكان الشاب وجوج لحفظ الجون كيسيلو حتى تظالم. سيدي المهرجان ديال النعناع ديال ايت ابراهيم راه داروا هذا واحد العام عاوتاني، راه المرة الثانية هذه. المهم ايت ابراهيم معروفين بالنعناع، النعناع الحقيقي، النعناع رقم واحد، فهمتي؟ كاينين الدراري اللي كيهودوا التيزنيت، اللي كيهودوا التيزنيت كيديو تقريبا شي 50 شوارع في النهار، اللي كيهبطوا من ايت ابراهيم التيزنيت يوميا، ومعروفين في ايت ابراهيم بالنعناع، والنعناع ديالهم كما قلت لك راه مزيانه. الجمهور بخير، الجمهور ناشط، الجمهور راك شتيه مع كلشي تبارك الله، يا ربي تفرج ومنظم داكشي وناشطين وما ضاحكين. مازال انا بغيت نزيد، ولكن ما بغيت نعطل على حساب هاد الدراري اللي كيتسناو، هنا كاين احواش عاوتاني، كاين les groupes ديال سميتو، ما بغيت نعطلهم من الصيمه، كاينين مازال المضحكات بزاف. كاين شي جديد عند السي سعيد؟ ديما جديد، مشارك شي مهرجانات؟ هي شحال من مهرجان ان شاء الله. راه غادي نهار 11 غادي عاوتاني رسمو، نهار 10 غادي نساحل.